السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع أضرار لقاح أسترازينكا. نعرف الأول أسترازينكا هو عبارة عن لقاح إنجليزي، ثمرة إنتاج شركة أسترازينكا وبالتعاون مع أكسفورد. أنتجوا لنا هذا اللقاح. هذا اللقاح فكرة تصنيعه بتعتمد على ان احنا بنحمل اجزاء من فيروس كورونا على فيروس ضعيف اصلا ما بيهاجمش جسم الانسان، اصلا بيهاجم الشمبانزي. وبنحط الاجزاء الجينية بتاعة كورونا على هذا الفيروس وبنحقنه بجسم الانسان. لما بيدخل جسم الانسان، جسم الانسان الاجسام المضادة بتبتدي تتكون ضد الاجزاء بتاعه فيروس كورونا. وبعد كده في المستقبل لما جسم الانسان يدخل له فيروس كورونا الحقيقي بيتعرف عليه ويبتدي يهاجمه، وبالتالي فاحنا كده كوننا مناعة جوه جسم الانسان بهذه الطريقة. اولا بالنسبة للقاح استرازينكا ده يعني دلوقتي متوفر في حوالي اكتر من 100 دولة على مستوى العالم، وفي برنامج اسمه كوفاكس. البرنامج ده اساسا الهدف بتاعه كان العدالة الصحية، وقرروا فيه ان هم يدوا بعض الدول النامية والدول الافريقية لقاح استرازينكا. احنا كنا من ضمن هذه الدول، يعني مصر خدت ملايين من الجرعات من استرازينكا عن طريق كوفاكس. طيب بالنسبة لهذا التطعيم ده بيتاخد في جرعتين ما بينهم 3 شهور. بالنسبة للمزايا بتاعة لقاح استرازينكا او فاعليته، الفاعلية بتاعته بتصل إلى 100% للحالات الشديدة اللي هي بتحتاج لمستشفيات، وحوالي 76% للحالات البسيطة المتوسطة، ودي تعتبر نسبة معقولة وكويسة جدا جدا. طبعا هو تم التصريح لهذا اللقاح بمعرفة منظمة الأغذية والدواء على أساس التصريح الطارئ، يعني مصرح لتصريح طارئ. وطبعا احنا عارفين اللي تم عليه ابحاث في المرحله الاولى على الحيوانات ونجح، واتعمل عليه ابحاث على مئات الاشخاص وفي المرحله الثانيه ونجح، واتعمل عليه ابحاث على عشرات الالوف من البشر في المرحله الثالثه بدون مشاكل ونجح. طيب وبالتالي خد التصريح. بالنسبة لهذا اللقاح، هذا اللقاح زي ما اتفقنا بعض المشاكل ابتدت تظهر منه. اولا احنا لما بنيجي نحقنه في جسم الانسان سواء في الجرعة الاولى او الجرعة الثانية بتحصل بعض الاثار الجانبية، منها ان بيحصل شوية تورم او شوية احمرار في الايد. ده شيء طبيعي وبيحصل في كل اللقاحات وبيستمر من يوم الى يومين، ولو اخدنا باراسيتامول بتختفي هذه الظاهرة. ايضا بيحصل منه بعض المضاعفات زي ان يحصل سخونية او قيء او الام في البطن او صداع او تعب عام. كل الاعراض دي برضك ممكن ناخد ليها مسكن زي الباراسيتامول او اقراص حساسية، والامور بتتحسن جدا، مفيش اي مشاكل خالص. لكن في بعض الاحوال ظهرت في بعض الدول الاوروبية مشاكل منه. تم الابلاغ عن حدوث بعض الجلطات في الدماغ وفي الطحال، وحدث ان في حالات حصل فيها نقص في الصفائح الدموية نسميه idiopathic thrombocytopenic purpura، وده اثار جدل في بعض الدول
هل اللقاح ده آمن ولا غير آمن. طبعا توقفت بعض الدول عن إعطائه زي ألمانيا وفرنسا وإيطاليا وأسبانيا، ولكن منظمة الدواء الأوروبي قالت إن هذا اللقاح يعتبر إلى حد كبير آمن، وإن لم يثبت علاقة ما بين اللقاح وهذه التجلطات. لكن ظهرت دراسة في ألمانيا أثبتت هذه الدراسة إن في إمكانية إن ممكن يكون لقاح أسترازينكا له علاقة بهذه الجلطات. وفي نفس الوقت كان في أبحاث برضك في اسكتلندا عن هذه التجلطات، ولكن لم تؤكد ان اذا كان هذه التجلطات لها علاقة بأسترازينكا ولا لا. ولكن في النهاية منظمة الصحة العالمية صرحت بان هذا اللقاح يعتبر الى حد كبير آمن، وفي نفس الوقت ان عدد الحالات اللي هي في التجلطات اللي حصلت عند السيدات اللي هم كانوا من سن حوالي من 30 ل 55 سنة دي تعتبر واحد كل 250 ألف، وبالتالي العدد ده يعتبر قليل جدا جدا، وبالتالي مميزات اللقاح أكتر بكتير من أضراره، وبالتالي لم يتوقف انتشار هذا اللقاح على مستوى العالم كله، وبالتالي أكتر من 100 دولة حاليا بتاخد هذا اللقاح في الوقت الحالي. وفي بعض الدول الأوروبية بعد لما وقفته رجعته مرة تانية. وإحنا في مصر حتى الآن لم يعني يثبت حالات إن في حصلت تجلطات من لقاح أسترازينكا. حتى الدراسة الألمانية صرحت إن العلاقة اللي ما بين التجلطات وأسترازينكا هي ممكنة، ولكن ممكن في التصنيع يتلافوا هذه المشاكل. يعني ممكن أسترازينكا وهي بتصنع اللقاح تتلافى هذه المشاكل، وبالتالي ممكن في المستقبل ان التجلطات دي تختفي. طيب بالنسبة للناس اللي هي تاخد تطعيم أسترازينكا، احنا بننصح بيه لكل الناس اللي فوق 18 سنة. كل ما هو فوق ال 18 سنة ممكن ياخد أسترازينكا، حتى الناس اللي عندها سمنة او الناس اللي عندها سكر او الناس اللي هي عندها مشاكل في القلب او في الصدر او في الرئة ممكن تاخد هذا التطعيم. الناس اللي ما تاخدش التطعيم هي الناس اللي حصل لها حساسية شديدة قوي في الجرعة الأولى من مكونات اللقاح، أو الناس اللي هي عندها سخونية أعلى من 38 درجة ونص، أو الناس اللي هي عندها فيروس كورونا. الناس اللي عندها فيروس كورونا برضك ما تاخدوش إلا بعد مرور من 3 شهور ل 6 شهور. كل الناس دي ما تاخدش اللقاح. طيب بالنسبة للحوامل واللي بترضع، السيدات الحوامل والسيدات اللي بترضع، منظمة الصحة العالمية قالت ان بالنسبة للسيدات اللي هم بيشتغلوا في مراكز صحية زي الطبيبات او الموظفات او الممرضات، دول احنا بننصح ان هم ياخدوا التطعيم. وفي نفس الوقت الناس الممرضات او العاملات في المراكز الصحية اللي عندهم مشاكل في القلب او في الصدر او عندهم سكر او عندهم مشاكل في المناعة ياخدوا أسترازينكا، لان كده مخاطر تعرضهم لفيروس كورونا اعلى بكتير من اعطائهم التطعيم. طبعا احنا بنوصي بلقاح أسترازينكا وبنقول
ان حتى موضوع التجلطات ده بيحصل لو الشخص اصيب بفيروس كورونا 10 اضعاف الشخص اللي هو من اللي حصل له تجلطات من اللقاح. يعني النسبة تعتبر قليلة جدا جدا، وخطر كورونا يعتبر عالي جدا جدا وبيموت، وبالتالي لازم نحمي أنفسنا بهذا اللقاح. النقطة اللي أنا أحب ألفت نظرنا النظر ليها إن لقاح أسترازينكا متوفر، ولكن احنا اساسا ملناش حق الاختيار، فاحنا بنسجل تبع وزارة الصحة، ووزارة الصحة هي اللي بتوصي مين ياخد استرازينكا ومين ما ياخدش استرازينكا. في بعض الناس كانت بتسأل هل في اختبارات معينة نعملها قبل ما ناخد لقاح استرازينكا؟ لا، منظمة الصحة العالمية ما وصتش بأي اختبارات أو أي حالات معينة زي مثلا مشاكل في الدم او كده، ما وصتش ان دول ما ياخدوش لقاح استرازينكا حتى وقتنا هذا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.